في شي بتحب تقوله قبل ما تموت؟ جاك، بعد شوي رح يرن موبايلك وراح تخبرك مارغريت مشان تخلي سبيلي فوراً. تفضلي مدام. جاك، اتركه للزلمة. ما فهمت مدام. عم قلك اترك عابد يروح. شفت؟ اهدى. عطيتهم تعليمات مشان يخلوا سبيله لعابد، بعد شوي رح يطلع. الوقت عم بيمر، بقيان 60 ثانية. انتبه لي على حالك جاك، قريبا رح نلتقي. على كل، إذا بتحبي تشتغلي مع محترف حقيقي. بعتقد بتعرفي وين بدك تلاقيني.